مشاهدينا ما زلنا مستمرين مع حضراتكم على شاشه نايل سينما قناه المهرجانات، وبيشرفني الان الناقد السينمائي والكاتب الصحفي رامي عبد الرازق. استاذ رامي اهلا بحضرتك على شاشه نايل سينما. اهلا بيك. استاذ رامي النهارده موجودين في حفل الدوره 19 وحضرتك ليك دور وليك ايادي بيضاء في هذه الدوره. كنت احد الموجودين في لجنه مشاهدات الافلام اللي بتختار او تشاهد الافلام المتقدمه للمهرجان، وده كان عدد كبير جدا. حضرتك ايضا ليك كتاب في المهرجان عن المخرج الاستاذ هاشم النحاس بعنوان هاشم النحاس وافلامه عن الانسان. مرحبا بحضرتك مره ثانيه، وحضرتك ممكن تقول لي الدور اللي كان في الاول عن موجود في لجنه المشاهدات؟ الحقيقه هو من حوالي 4 شهور تشكلت لجنه المشاهده، يمكن اكتر، يمكن من حوالي 5 شهور، وانا كان ليا الحظ في انهم يختاروني في لجنه الاختيار الافلام القصيره، الافلام الروائيه القصيره. طبعا احنا عارفين ان اسماعيليه مقسم الى افلام روائيه قصيره وافلام تسجيليه وافلام التحريك. انا كنت ضمن لجنه اختيار الافلام الروائيه القصيره، والحقيقه شفنا عدد كبير جدا من الافلام، يمكن بتتجاوز ال 500 فيلم قصير على مدار 4 أو 3 شهور تقريبا من المشاهده المكثفه، في محاوله لاختيار ما بين 20 و 25 فيلم يصلحوا ان هم يكونوا جزء من مسابقه المهرجان، اللي هي بتنقسم الى افلام روائيه قصيره وتسجيليه وافلام تحريك الانيميشن يعني. واتصور ان احنا الحمد لله بقدر كبير قدرنا ان احنا نعمل تنوع، سواء على مستوى الدول او على مستوى الموضوعات او كمان حتى على مستوى المدارس الجديده في الفيلم القصير. اللي كنت عايز اسال عليه فعلا هو التنوع، قد ايه موجود تنوع من ثقافات مختلفه، توزيع جغرافي مختلف، الاربع اقسام للمهرجان بيبقى فيهم برضه فرايتي كتير قوي عن الافلام المشاركه. بص، هو عاده التنوع بيكون الحرص بالاساس على ان يكون في تنوع في التوجهات الفنيه وتنوع في المدارس، لكن بالاضافه لده بيبقى في كمان تنوع في الدول، بمعنى انك ممكن يبقى عندك مثلا 5 أفلام من دولة واحدة، ال5 جيدين، بس انت في النهاية بتختار فيلم او فيلمين علشان تدي فرصة لباقي الدول للمشاركة وباقي صناع الافلام من الدول الاخرى للمشاركة، وخصوصا ان اسماعيلية مهرجان دولي، يعني ما احناش حتى مهرجان اقليمي بنتحرك مثلا في نطاق البحر المتوسط او في نطاق شمال افريقيا، احنا بنتحرك في نطاق العالم كله. عندنا افلام من المكسيك، عندنا افلام بيجي لنا افلام مثلا من كوريا، من الصين يعني، فبالتالي انت بتتحرك بشكل دولي، فبتحاول بقدر الامكان ان يكون عندك داخل المسابقه مش بس تنوع اتجاهات لكن كمان تنوع جغرافي. اتصور ان احنا السنه دي قدرنا بشكل كبير ان احنا نخلق ده، رغم ان طبعا الصعوبات الاساسيه بتكمن في ان تدعو صناع الافلام مع طبعا فرق سعر الدولار والارتفاعات الميزانيات وكده، لكن الحمد لله اتصور ان اداره المهرجان قدرت ان هي تدعو اغلب المخرجين اللي احنا اخترنا افلامهم. والحقيقه اثناء الاختيار كان عندنا حريه شديده، ما كانش فيه التزام ان هو لا يا جماعه معلش بلاش البلد دي عشان بعيده او تذكرتها غاليه. الحقيقه اداره المهرجان كانت سايبانا نختار كانت سايبانا نختار براحتنا، على اعتبار ان في النهايه انت توجهك الرئيسي هو توجه فني بالاساس. طيب الجزء الثاني واللي مهم جدا واللي ياما ناس دعت ليه ان يتم تكريم الاشخاص ذوي القيمه الفنيه او القيمه السياسيه او قيمه في اي مجال في حياتهم. ربنا يديله الصحه. استاذ هاشم النحاس، انت ليك دور النهارده في المهرجان في الكتاب اللي مؤلفه هو احد اصدارات ال4 من اصدارات المهرجان. هو الحقيقه استاذ هاشم النحاس هو استاذي، وهو اللي درس لي سينما تسجيليه في بدايات عملي في المجال النقدي ومجال السينمائي بشكل عام. وبمجرد ما تم اقتراح اسمه للتكريم، على اعتبار ان هاشم النحاس لناس كتير يمكن ما تعرفش هو مؤسس مهرجان الاسماعيليه بالاساس، هو اللي وضع حجر اساس هذا المهرجان، وهو كان رئيس اول دوره. فبالتالي ما كانش ينفع بعد كل السنين دي ان المهرجان نفسه اللي هو اسسه ما يكرموش، وما كانش ينفع نستنى كمان يعني ان ربنا يديله الصحه يعني. فاتصور ان ده افضل تكريم ممكن يحصل، وهو على قيد الحياه وموجود وسطينا وربنا يديله الصحه دايما. فبمجرد ما عرضوا عليا ان انا انجز كتاب عن مسيره هاشم النحاس، الحقيقه تحمست جدا. وفتره كتابه الكتاب ما كانتش طويله قوي، يعني يمكن اخذ حوالي شهر او شهر ونص، بس كانت فتره ممتعه بالنسبه لي على مستويات كتير، خصوصا في لقاءاتي بقى مع استاذ هاشم بشكل مقرب. اتمنى ان الكتاب كمان يلاقي صدى جيد، لان فيه يعني انا اقدر ارشحه بقوه لاي حد عايز يفهم فلسفه السينما التسجيليه، او اي مخرج جديد عايز يصبح مخرج فيلم تسجيلي. الكتاب ده هيفيده بشكل كبير جدا في فهم فلسفه الفيلم التسجيلي. احنا هنقرا الكتاب، بس انا متشوق جدا اعرف راي استاذ هاشم فيه. وصلك رايه وشافه ولا لا؟
طبعا الكتاب شافه ورأيه الحقيقة كان بالنسبة لي رأي عظيم جدا، وانطباعه بالكتاب كان جيد على مستويات كتير. وإن شاء الله احنا هنعمل خلال فعاليات المهرجان هنعمل لقاء مع أستاذ هاشم زي محاضرة هيتم توزيع الكتاب فيها، وهنتكلم عن محاور كتير من اللي أنا تناولتها معاه في الكتاب. استاذ رامي عبد الرازق، شكرا لحضرتك، شكرا جزيلا، نورتنا على نايل سينما يا فندم. شكرا لك. شكرا. مستمرين مع حضراتكم ولكن بعد الفاصل، خليكم معنا.